سكر بلا ما. صباح النور والسرور والعطور، ان شاء الله تكونوا بصحة جيدة، وكي تكون الصحة يكون كلش. اذا بعد ما فطروا الدراري وجدت لهم la boîte à lunch، ياسمين تاكل في l'école donc même هي تدي معاها la boîte à lunch. راحوا l'école، انا شربت قهوتي مع هذيك الكسرة تاع l'avoine اللي كنت قاسمت معاكم الوصفة. درت لها اليوم شوية جبن، فطور خفيف وظريف. ما بديت شغلي بكري، كانوا عندي شغالات ورحت قضيت شوية. اذا بديت مع هذيك 1:30. بديت بهاد le petit salon الفوق، لانه الصالون تاع التحت c'est comme une grande salle familiale فيها la grande télé وكامل، donc لازم نهار واحد اخر. وكنت تعرفوا اللي عايشين هنا في كندا هم يعرفوا le style américain، كلش مفتوح. انا عندي هنا le petit salon، بعد salle à manger، بعد طلع عليهم الكوزينة. mais كاين اللي يحب هكذايا. J'aurais aimé وكان الكوزينة جات مغلوقه، mais الله غالب، on fait avec. راكو تعرفوا الفتات يروح partout، donc mes journées off la semaine لازم دائما نخمل هكذا. هاد le petit sofa c'est un sofa lit، donc فتحتو ونحيت الفتات ب la brosse، دنيتو، j'ai balayé من اللور ونقيتو ب les débarbouillettes humides. و la même chose la table اللي عندي تحت la télé، نقيت les bibelots، مسحت، دنيت و j'ai fait un coup de balai، ومن بعد رحت للصوفا الاخر وضربت فيها السيقه. نقول لكم جماعة البرد راهو يقطع، خلاص طاح البرد هنايا، بصح j'avais pas le choix. قلت نفتح التواقي باش نهوي، قلت من بعد حتى نخمل ونستف كلش باش نغلق وندفي. راني لابسه واحد 3 تريكوات وزدت la veste. كيف la semaine بنادم ينقي deux fois هكذايا، كي تجي رمضان ان شاء الله يدخل علينا بالصحة، بنادم ما يديرش فيها un grand nettoyage وطيح عليه الخدمة ومن بعد يعيا même الصيام ومن بعد يجيه واعر وكامل. Donc mieux que واحد يكون à jour هكذا ينقي كل خطره قد ما يقدر. Il faut s'organiser، كذلك la motivation، كل واحد ربي يقدرو ويعينو ان شاء الله. هنا نحيت les coussins تاع هاد الصوفا، نقيتو كامل، راني زربت الفيديو sinon نقعدو كاع النهار. Donc نحيتهم نقيتهم وعاودت رجعتهم هنا. ومن بعد ما قدرتش عاودت غلقت وشعلت les chauffe-eau، بعد جاتني سخانه نحيت الفيستا. وهنا جيت بدلت les rideaux باش نحي هادو les gris اللي عندي ونديرهم au lavage. Donc vu درت un petit changement، درت des coussins فيهم doré، donc قلت ندير des rideaux beige وفيهم doré. وال tapis درت شوية ال bicarbonate de soude، جوزتلو un aspirateur imperméable من اللور، même يطيح فيه ال liquide، lavable à la machine، très facile ماشي ثقيل. المهم عاودت رجعت كلش، جيت لل salle à manger هنايا، فيديت la table، نقيت كنست ومسحت. وكيما شفتوا bien sûr كي جاو الدراري راكو تعرفوا في الاول collation، بعد عشيناهم طاحت الظلمة، دوكا 5 déjà الظلمة، النهار قصير بزاف ماشي كيما الصيف. Donc انا درت كلش en gris، كان عندي صوفا لهيه en blanc salissant، نحيتو بدلتو، شريت هذاك le sofa gris. و la table aussi j'avais beaucoup de plantes وكاع، روحو نتوما ونقيو. Donc نحيت ليكيديت، خليت هكذا لي تسع باش يبقى l'espace، ومن بعد رجعت كل. ومن بعد شفت la cuisinière حالتها حاله، قلت نروح نحكها نقيها، كانت مازالها 25 هذه قبل ما يتعشاو. Donc نقيت دنيت وسيقت من اللور، voilà le tour est joué. وانا في الفيديو تاعي كامل généralement نحط فيها وصفه، على الاقل وصفه. انا قلت ندير un cake اللي نديره لهم في la boîte à lunch، bien sûr comme collation، و même temps نشرب به قهوتي ولا un verre de thé. Les ingrédients عندكم مكتوبين. Donc عندي 220 grammes de farine، le quart d'une petite cuillère تاع ال bicarbonate de soude، 10 غرامات تاع خميره الحلوى، و100 غرام تاع السكر البني او سكر الكوك اللي عندكم، طبعا رشه ملح. ونخلو هاد المواد الجافه على جنب. الان المواد السائلة، خديت حبه بيضاء كبيرة، لما عندكمش كبار خذوا 2، 250 مليلتر تاع عصير البرتقال، 30 مليلتر تاع الزيت، وكذلك مبشور البرتقال. بال fouet يدويا هكذايا نحركو هاد المواد السائلة. هاد الكيك ساهل ماهل، نوجدو المواد الجافه ومن بعد السائلة ونخلطو هادي مع هاد. الان كما شفتوا المواد السائلة مع المواد الجافه، ونخلطو كلش. قوام الخليط يجينا معلك، يعني شاد روحو ومعلك. الان ضفت 50 غرام تاع les noix، الجوز ولا الحاجة اللي كاين، ما كاش ما تحطوش. وضعت كذلك ال canneberge. علاش خيرت ال canneberge؟ ها وقته en plus frais. ما كاش canneberge تقدروا تعوضوه باي مواد جافة كيما les raisins secs ولا كيما تحبوا. وشنو الذوق تاع البرتقال les oranges مع ال canneberge؟ روعه، حاجة واحدة اخرى. خديت le moule à cake، درت له شوية زيت وورق الزبدة ورشيته بشوية سكر بني ولا la cassonade، وحطيت الخليط تاعي. كيما شفتوا الخليط روحوا معاه بالعقل كي تحطوه في le moule لانه معلك، بصح يجيكم مهشيش وبنين ان شاء الله. برك تجربوه في الفرن على 180 درجه. انا خدالي 55 دقيقة، درتو في الفرن الصغير. طبعا نحب الحاجة كيما تعرفوني محمرة مليح، زدت شعلته من الفوق حتى تحمر مليح وخرجته. وكيما كاع les cakes 15 دقيقة الاولين ما لازمش تفتحوا عليه. الطبخ تاعو على حساب الفرن، انا الفرن تاعي تاع la résistance ماشي un four à gaz، donc خدالي 55 دقيقة. نتوما شوفوا 40 دقيقة هادوك بداو ديروا un cure-dent وشوفوا لا طايب من داخل. المهم والاهم جا بزاف بنين، هشيش يتفتت هايل. وقلت لكم le mélange تاع les oranges مع ال canneberge c'est extraordinaire. الحباب ان شاء الله هذا الفيديو يكون عجبكم، باش نزيدو نكثروا لكم من الوصفات والفيديوهات. ما تنسوناش في هذاك ال like والاشتراك، وديما مرحبا بكم معايا في القناة. سلام.